مليون وردة ومليون بوسة واحسها قليلة. عمر حجي، شو تريد موجود، دب موجود، ورد موجود. عندك شعرية؟ لا حجي، الشعرية بالاسواق اللي بصفنا. عندهم شعرية؟ اي عندهم شعرية حجي. بيتشيس؟ حجي روح للاسواق اللي بصفنا ويقولوا لك بيش الشعرية. عندهم شعرية؟ عندهم والله. بيش؟ عيد الحب لازم واحد يبقى رومانسي. حجي روح واسالهم حجي. اسالهم؟ اسالهم اي. عندهم شعرية؟ حجي روح اسال الاسواق. عشيرتك. فوقاها. ما عندهم شعرية. انا شو علي يا حجي؟ انا اشتغل عندهم قابل؟ اريد شعرية. حجي شو تسوي بالشعريه؟ اسوي حلاوة. حجي انت تحب الحلاوة؟ لا. تاكل حلاوة؟ فيها سكر. لا حول ولا قوة الا بالله. بعد ايش تسويها؟ بكيفي. ملقلق. النوبان ملقلق حجي. هاي مخده؟ لا حجي هاي هديه تخليها. ليش هاي المخدة؟ بألف وربع. حلوة. لا مو حلوة، فطيره. انا اسويها احلى. هذا دبدوب؟ يا هو. هذا؟ ايه. هذا دبدوب. هذا دبدوب؟ يا هو. هذا؟ اللي بصفة؟ ايه. اي دبدوب. هذا عند دبدوب؟ هذا اللي بصفة؟ ايه. صار ملل بالموضوع والله. اخوان ذا اخوان. من امه؟ انت بعدين. حجي روح من هنا حجي. ليش هذا الدبدوب؟ ب8.5. ب1000 وربع، ما تحلى. راح اجيب لك شعرية اني. ما اريد. انا اجيب لك شعرية. ما اريد. بابا انا اجيب لك. ما اريد. اريد دبدوب. شو تسوي بالدبدوب؟ اريده. عندك حبيبه؟ عندي. من هي؟ خالتك. هاي فوقاها.